جيت هابط من هنا، هاني جبت من هنا بالغلم، رايح باش نورد الغلم، عندي نعاج وبقرات رايح باش نوردهم. وردتهم وجيت مروح، كم لي السحاب اللي كينا نلغط هربت الغلم والبقرات نقزوا راحوا هربوا، والغلم قعدت لي هنا. ضربت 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 بالعصا. قال دالي جاي باش شفت جدي الاول جاي يهز الحمل، خليت الغلم وهربت، هربت الغلم، رجعت نلقى غلمي ما كاينش، وروحت للدار نلقى الدجاج تاعي 70 راس تاع الدجاج رايح لي، عندي واحد 250 راس تاع الدجاج، نلقى 70 راس رايح لي تاع الدجاج، ميت ميت اللي ما لقيتوش ما لقيتوش. والغلم شحال خسرت؟ الغلم 6 نعاج وخروف. والماعز؟ 27 راس تاع معيز، ما بين معيز وجداوين. جداوين عندي جدايات مخليهم من رمضان باش نبيع من عند رمضان، ما لقيتش حتى شيء، كلها راح. واللي ذبحت واللي ذبحت وذبحت واللي راح 27 راس رايح لي ما بين معيز وجداوين. عندي قالت هذم هم الدوبانات اللي راني عايش بيهم، عايش بيهم عايش بيهم هنا وعايش بيهم هنا والعزوز، ونطلب السلطات يجوا يطلعوا علي يعاونوني ويشوفوا الحالة اللي راني نعقب عليها ويعاونوني باش ما يعوضوا لي ندير حتى دوبانات حتى نعيش بيهم وخلاص.